بغيت نفتح لكم قلبي ونعاود لكم قصه ديال الحياه ديالي. انا في عمري 28 سنه ومديت منها 5 سنوات الاخيره الذهاب عند الرقاة والابواب الاطباء النفسيين. غادي ندخل مباشره في الموضوع بلا ما نطول عليكم. الوالد ديالي الله يرحمه كان فاي كبير ومعروف بين الناس. كان كثير ديال الناس والانسان كيقصدوه باش يتعالجوا من السحر والصرع، خصوصا الصرع الجن بكافه انواعه. كان معروف بالكفاءة ديالو، وكان المجال ديالو ما غاديش يتذكر الاسم ديالو لنا احتراما الله يرحمه. عموما الاخوان كنت عنده دائما كنشوف الاب ديالي هو كيجيو عنده الناس يرقيهم ويعالجهم، وكانت عندي فضول كبير باش نكتشف اكثر شنو كيدير. المهم فاش ولات عندي 15 سنه وليت حتى انا مولوع بداكشي ديال الجن، وكان الاب ديالي الله يرحمه كيعاود لينا قصص ديالو مع شر الجن بلي شحال من مره وقع خطر، وكان على سبه يموت لولا الالطاف. ترجيتو باش نحضر معاه جلسه من جلسات الرقيه اللي كيدير، ووافق اخيرا. وهذا الشيء وقع غير 5 سنوات، كانت في عمري 23 سنه. كانت واحد السيده في متوسط العمر تقريبا ديال 30 سنه جات لعندو. هذا الشيء اللي كان يصحاب لينا، كانت مسكينه بالمس ديالها اللي كان ساكنه الجين ديالو، ولكن في الحقيقه كانت كتعاني من اكثر من هذا الشيء هذا. غنبدا بواحد الجزء اخر اللي صعيب شويه، اللي حاولوا ان شاء الله الى عجبكم الفيديو ديروا لنا لايكات وحاولوا تشاركوا في القناه لكم كل جديد. او الساعه بدا الوالد كيقرا عليها ولات كتوقع شي حوايج غراب في البيت ديالنا، الاثاث ديالنا ولا كيتهز ويتحط. كنشوف داكشي بعينيا ديك الشحال هادي ما كنت كنصدق، كنقول هادشي راه كذوب، ولكن هادشي راه كاين سي فري حتى شفتو بعينيا عرفت. وكنسمع الاصوات غليظه وثقيله كتهدد الوالد ديالي وكتهدد البيت وكتهدد البنت اللي كتعالج عند الوالد. كيقرا تقريبا 4 ساعات من الفطر قدر يخرج منها 2 ديال الجنون، والبنت كانت ساكنها 13 الجن، وداكشي اللي فيها بسبب السحر الاسود من الاسف والصدمه اللي داير ايها السحر وشكون اللي داير ليها السحر. من اقرب الناس ليها هما اللي كانوا دايرين السحر، اللي كيبدا الانسان يقول لك هذا مع عائلتي، هذا ما كاين العائله اللي الله يخليك. واللي كان ساحر ليها هي الاخت ديال الاب ديالها اللي هي عمتها. عمتها اللي كان ساحر ليها وتصدمات من بعد انها عرفت شكون هو اللي كان داير لها السحر. المهم هادشي ما كيهمناش، اللي كيهمنا هو القصه ديالنا اللي كنبغيت نكمل لكم ونعاود لكم. وكان السحر خايب بزاف وصعيب يتبطل حيت مدفون مع الميت. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. المهم اخوان، وقاد الوالد ديالها وخرج من 2 ديال الجن كما قلت لكم. لغت ليه جلسه اخرى كانت من بعيد، ما قدرتش ندخل عنده، بالعكس كنسمع من البعيد لان كنت النهار الاول دخلت. داك النهار الوالد كيقرا في ديك السيده والصباح حتى الليل حيت حالها كان صعيب، واخيرا قدر يخرج لنا كاع الجنون اللي كانوا ساكنينها وبطل السحر. وهكذا اعتقدنا. المهم ديك السيده مسكينه وقتنا عادي بحال ما كاين والو، ولكن كانت مع عقلها على والو. من ديك الساعه الوالد تبدل ديك الليله ولا خايف بزاف، ما بقاش كما كان. بعد سيمانه داكشي عيط للبيت، عيط ليا نجي عندو لبيتو وريحت معاه، وكان بدل بزاف وما باين عليه القلق الشديد. حاجه اللي قال لي مسكين بالحرف كان بدل وباين عليه مقلق. وشي حاجه قال لي مسكين شوف اولدي سمير، الاسم ديالي سمير، انا كنت كبير في ولادو، والوصيه اللي وصاني قال لي تهلا في خوتك وتهلا في الام ديالك. قالت لي ياك لاباس الوالد؟ قال لي يا دين يا هانيه والزمان طويل ان شاء الله باذن الله. والمهم ما كاين والو هاد الساعه هذا،
وصيتك وصية اللي كنت هاز الحمل، بغيتك دابا نتا اللي راجل في الدار تهز هاد الحمل هذا. المهم ديها في خوتك وفي الام ديالك وحاول تحسن من راسك. بغيت نهضر معاك صافي سكت. قال لي خرج دابا عندي بزاف. اتضح لي ديك السيدة اللي لقاها الوالد هي السبب داكشي اللي وقع، حيت من بعد كان بدل بزاف وكيبان ليه بقى كيبان ليه مقلق وشحال. قال لي مسكين انه بالحرف الواحد قال لي سمير انت كبير بولادي والوصيه اللي غادي نوصيك هي حاول تهلا بخوتك وحاول تهلا بالوالد ديالك. قلت لي ياك لاباس الوالد؟ قال لي الدنيا هانيه ما كاين حتى شي حاجه اولدي، لا عالم بالله اللي جمع عالمين باللي زايد الا الله سبحانه وتعالى. المهم الخوت، المهم الام اللي قال لي الام وصاني عليها بزاف بزاف وحاول تحسن راسك وبغيت نهضر معاك وصافي سكت ليا وخرج. قال لي دابا صافي خرج من البيت انا عندي ما يدار. للاسف كانت هذيك هي الاخرى مره غادي نشوفو فيها اللي دخل البيت ما بقاش خرج مازال من ديك النهار. الوالده بوحدها اللي كتدخل وغير اللي بغات دير ليه الماكله وشحال شي متاكف. للاسف غادي يتضح ليا ديك السيده اللي لقاها الوالد هي السبب داكشي اللي وقع، حيت من بعد 15 يوم من الجلوس ديال مع الاب ديالي الله يرحمه لقاو ديك السيده اللي لقاها شانقه راسها وميته في دار باها ومخليه ورقه فيها جمله وحده: لا حياه مع هؤلاء. هادشي اللي خلات الله عالم اشنو قصدات بداكشي اللي كتبات. الوالد ديالي ملي ساق الخبار دازت حلالته في ازمات وما بقاش كينعس، وغير شي ايام قليله من مور وفاه ديك السيده دخلت الوالده عند الوالد تعيط ما ياكل ولقاتو ميت والجسد ديالو كله اخضر. بمعنى الكلمه جا الطبيب دار الفحص وقال بلي الوفاه ديالو كان بسبب الاختناق حاد صراع اخوان داك النهار، حيث حياتي كلها ضاعت في رمسة عين. وليت انا هو الاب والاخ الاخوان ديالي والام ديالي تالي مسكينه اللي بقات عا بوحدها، ولقيت راسي مجبر انني نهز الاسره وانا باقي ما مستعدش. وبقى اللوز وفاه ديال الاب ديالي ديك السيده مجبره ان خصني نعرف شنو كاين بالضبط، ولكن مع عييت وما لقيتش ليه الحل. اما الوالده مسكينه كان فعلها الوحيده هو طيح بيتها وتبقى تبكي وتقول غصبوك في حياتك، غصبوك في حياتك. هاد الكلمه اللي كتردد تقريبا اسبوع هي كتردد في الكلمات هاد. القصه ديالي يكتبوا لي في الكومونتير تحت، ومرحبا بكم ومرحبا في قناه ديالي ومرحبا بكم قناه حسن ايطاليا. وتهلاو لي فراسكم ومع السلامه، وحاولوا تشاركوا في القناه وما تبخلوش علينا بالاشتراك ديالكم. وتهلاو براسكم ومع السلامه والى اللقاء. تهلاو ليا فراسكم.